حنا كنعانيو ملي كيكون شي ماتش ديال الكره، حنا كنعانيو من l'embouteillage هنا. بعدا الطريق ديال سيدي مومن كتسد نهائيا، كنتمو جايين من درب سلطان ومن اي قنت كنلقاو l'autoroute مسدودة، يعني واحد l'embouteillage لا اله الا الله محمد رسول الله. يعني الناس الا بغاو يديروا لنا الماتش يسرحوا لنا الطرقان بعدا. حنا ماشي ضد الرياضة، حنا مع الرياضة ومع التنظيم ومع هذا، ولكن يسرحوا لنا غير الطرقان. حنا كنعانيو بزاف بزاف بزاف، ماشي غير انا، جميع السائقين المهنيين كيعانيو. سيدي مومن كاينه مأساة هنا في سيدي مومن، هذا هو اللي كاين اللي كنعانيو منه هنا في هذا القنت هذا ديال ملي كتكون شي ماتش هنا في ال terrain ديال الملعب ديال العربي الزاولي. كيديروا ال grillage وكتولي الزحام هنا فيما الدور في الدروبه، وكتلقى الزحام في الدروبه. اما الشارع خلاص كيبغيو يهربوا على حساب الشارع، كيلقاو الدروبه عامرين وكيبقاو يدوخوا هنا وصافي. تعاود اللي غادي دير نص ساعة ولا ساعة اقل شي حاجة كتولي دير ساعة ونص. بالنسبة المشكل ديال ملي كيكون هاد المباريات في الملعب ديال العربي الزاولي كتكون ازمة حقيقية، يعني بالنسبة لا من ناحية لا في طريق السيار ولا حتى الساكنة مثلا اللي باغي يوصل مثلا في الحزام الكبير ولا الحي محمد ما كيلقاش. حنا كسائقين مهنيين كنضطروا اننا صافي ما كنبقاوش نمشيو مع الحزام الكبير. علاش؟ لان الا مشيتي تمايا ما كاينش مين غدوز، كيحبسوا لك الطريق، كيقول لك سير دوز من الجهة اخرى. ويعني الا بغيتي تستغرق واحد المشوار ديال واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق من هذا ال rond-point كتولي في ساعة وما يزيد. ومشكل الازدحام، كتولي خايف. كاين الاصدقاء ديالنا كنعرفهم انا، كاين اللي كيوقف ما كيبقاش خدام. دابا حنا ولينا كسائقين من النهار اللي كنكونوا خدامين، يعني بحكم حنا دابا كنديروا نهار بنهار، يعني نهار خدام ونهار راحة. النهار اللي كيكون ملعوب فيه الماتش بحال جاي للحبس، كتكره هذا النهار اللي كتكون خدام فيه الماتش. يعني واحد كيتمتع كيتفرج في المباريات وسميتو، وواحد راه كيعيش ازمة حقيقية. كما راه جرب انت، راه اي واحد كيعاني، اي واحد مستعمل هذه الطريق هنايا كيعاني. كاين l'embouteillage وكاين الاكتظاظ بزاف، وجات في المنطقة الطرق هنا ديال سيدي مومن، الحي التشارك، حي مولاي رشيد، كلهم هنايا. هذه هي القرشوطه اللي كيدوز منها كلشي كيتسد مرة، الانسان كتعيش معاناة هنايا. لهذا كنطالبوا من السلطات دير لنا شي حل لهذا l'embouteillage وهذا المشكل اللي عندنا هنا ديال الاكتظاظ ديال سيدي مومن. سيدي مومن فيه l'embouteillage بزاف، يعني مسالة تنظيميه لان ما يمكنش غتمنع المباريات. كيبودنا انهم يديروا التوقيت، يحاولوا ما امكن انه يديروا التوقيت اللي غادي يناسب، وفي نفس الوقت يكون حتى الطريقة ديال التنظيم ديال، يعني رجال الامن مشكورين، يعني كيحاولوا ما امكن، ولكن بعض المرات كياخذوا الحل السهل. بعض المرات ما كيكونش اجتهاد، ملي كيكون بعض المرات اجتهاد بعدا على الاقل الناس كتوصل للمحلات ديالها واخا كتعطل شوية، المهم ما بيش. اما ملي كيكون داك الحل مثلا ملي كيحبس من هنايا كيحبس، راه مشكل. يعني اللي ساكن في الحي ما غيمشيش، اللي خدام باغي يمشي ما غيمشيش. قبل المغادرة لا تنسوا الاشتراك في قناة العمق المغربي وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا مشاركة الفيديو والضغط على زر الإعجاب.